انا رايح اسمع مزيكا. تيجي معايا؟ روح انت، انا هستناك. ايه؟ مفيش مزيكا النهارده؟ ما روحتش. ليه؟ مش عايز اسيبك. تفتكر بقيت بتحبني اكتر من المزيكا؟ ايوه. انا حامل. نتجوز. جايز ما تكونش بنتك. عرفتي منين انها بنت؟ حاسه بكده. مش مهم. مادام بنتك مش مهم. هتتجوز مومس؟ عارف كم راجل نام معاها؟ كم واحد قضى ليلة وأحيانا ساعة؟ كل حتة في جسمها ممكن يوصفها لك 1000 راجل ويحكوا لك عن كل صوت وكل حركة. هتتجوز ايه؟ طبعا كنت عايزة أعيش مع يحيى وأتجوزه. أتجوز الراجل اللي حبني حتى وهو فاكر إن أنا مومس، اللي قبل الطفل اللي في بطني من غير حتى ما يتأكد إن هو أبوه. قبل ما أقابله كان عندي حالة اكتئاب، ما كنتش عارفة ليه لغاية ما قابلته. لما عاملني على إني مومس عرفت السبب، لأن أنا كمان كنت بحتقر نفسي، شايفة نفسي زي ما هو شايفني، مومس، بس الراجل واحد بس اللي هو جوزي. ابتديت أقبل نظرته ليا وأحتقر نفسي، بس بوعي. الغريب إن أنا بدل ما أقرر أسيب حياتي اللي بكرهها، قررت بغبائي إن أنا أسيبه هو وأنزل الجنين وأقطع علاقتي بيه.